اذكر انا موقف مو في الاضحى مو في العيد بس على طاري ده الشباب في المجره. حلو. طبعا في المجره يبغون يذبحون ذبيحه والذبايح هناك ظهر معضلين او شيء زي كذا يعني اقوى شويه فهمت؟ المهم فقاعد يذبحون ذبيحه يمررون السكين ثم جاء الاول ثم جاء الثاني يعني ما في الاخير الذبيحه ماتت كذا. اوف ظهر خنقوها. ايش الصبا؟ والله يا جماعه الخير اني واقف وهم قاعد خلاص الذبيحه يعني الذبيحه خلاص اذا ماتت تطيح كذا هذه كذا ميته مسكين ايدينا فوق والله قال فجاء واحد جنبي من الشباب جاء واحد من جنبي وشاف احنا طالع بعيد قال لي بتاكل منها؟ قلت لا والله ما باكل منها. قال ليش؟ قلت مخنوقه يا اخي. والله غلط بس انه طب ما احد اشرف عليها يعني اشراف لا لان يعني هي متحمسين الشباب متحمسين اي والله. قالت طيب. انا اموت ازيل لي بدل ما اطيح بدين هارخوم. لا حول ولا قوة. انا عندي موقف